صبات زيري كيما نقولوا الام نتاع الماكله العربي، هذه البلاصه اللي انطلقت منها الهرقمه العجه والمقرونه والحكافتاجي. تونسي يحب كان الحار، سيرتو باش ياكل ماكله عربي تلقاه يحبها حاره. عندي امي هي اللي ليها باللفاحات والهريسه العربي تحضر لي كل شيء في الدار، ماشيش من برا. اهم حاجه هي النظافه والبنه، الاخلاق زاد عندها دور كبير برشا. الناس الكل تعرفني خموس صبات زيري. صبات على خاطره هاكا صبات المقابل هذايا قبل الناس قبل ديما نقولوا هذاك نسميه صبات. بالنسبه للجزيري كان واحد الجزيري عايش هوني عنده كيما نقولوا برشا حوانت هوني سماه صبات جزيري كما نهج مالطا. كان مالتي عنده برشا حوانت سموه نهج مالطا. دومان الماكله خاطر غرامي انا ملي انا صغير نطيب وحدي في الدار وديما نعمل على روحي، حتى امي طيب منها وانا طنجرتي وحدها نبدا عامل جو كيف. بالنسبه لي انا من 92 93 ما عند بابا تعلمنا كلنا احنا 6 اولاد، معناها كل واحد تعلم عند معناها تعلمنا مع عند بابا وبعد كل واحد مشى شد ثنيه فهمني في نفس الدومين. احنا نعملوا كان سبيسياليتي الحاجات اللي نعرفوهم كيما نقولوا العجه والمقرونه في الودمير نحضروها بالوقت فهمني. الكفتاجي هذاك بالطبيعه هذاك صنعتنا ابا عن جد. وعندك اللبلابي والهرقمه السر تاع المقرونه كونها تجيب بالوقت فهمني، معناها بالوقت معناها البات نصمتوها توا الصوص تبدا حاضره في الودمير نطيبوه في الوقت ونحطوه. السر معناها في اللفاحات كونك تحضرهم في الدار مش بتاع الشارع فهمني. حلو من 9 نسكروا ل 11 تاع الليل. مرحبا بكم ساعه في صبات زيري. توا عندنا المولود الجديد في المرسى توا طبنات المرسى تلقى صبات زيري 2. الناس اللي ما عرفنيش ما كلتش ماكلتي يجيو يجربوا هما اللي يحكموا وحدهم، تو من بعد هما يتصرفوا.